كل واحد من رفشته بتد الحيط، وما في واحد من اللي متجوز حرمه وحرمتين بيعملوا لي مشاكل. لك حتى عبده وسمعوا صحيح كانوا عم يدافعوا عن نفسهم، بس انا جبتهم قدحتهم فلقه من كعب الدش تحت يعرفوا انه في قانون. سيدي على راسي انت والقانون. تفضل يا بيه. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا بدر بيه. خليك عند منك يا جبل. شرف. اهلين على جودة. خير شو في، شو صاير؟ فهمونا. ما في شيء، شغله ناكته وعرضيه لا تشغل بالك فيها بنو. ايه يا ابو جودات، راح تطالع الشباب ولا لا؟ بعد اذنك ابو ظافر ما في مجال. بالنسبة لسمعه وعبده ما عملوا شيء، على راسي تاخذهم معك شو كان بدك. اما بالنسبة لمعتز وعصام وبشير لا، راح احولهم على المحكمة. صلي على النبي يا ابو جودات، صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. سكر لي الباب يا جبل، سكر الباب يا قلة. عمرك ده اسمه جبل؟ اي هذا ذكرتي جبليات، شو اسمه هذا النمس. اليوم بيطلعوا الشباب، الله يرضى عليك. انت بتأمر امر، تكرم عيونك.